الو، رجعنا لكم من قلب الغابة مع وصفه غتبرد القلب وتسخن المشاعر، smash burger في تورتيه. اليوم غادي نوجدوا ساندويتش ديال smash burger بالجبنه، بالصوص، وكل شيء ملفوف في خبز التورتيه، بلا دار بلا مطبخ، غير في الغابه. اول مكون هو الكفته، 150 غرام ديال اللحم المفروم، ضروري تكون فيها شوية ديال الشحمه باش تعطي النكهة وتذوب في الفم. وثاني مكون خبزه ديال التورتيه خفيفة ومرنه، هي اللي غادي تحتضن اللحم، الخضرة وكل شيء. بلا خبز ما كاين لا wrap لا والو. والمكون الثالث طماطم مقطعه fraîche ومعصره، كتعطي داك العصير اللذيذ اللي كيربط النكهات كلها. وهنا كاين الجبن الابيض المفتت، كيعطي داك القوام الكريمي، وشوية ديال الملوحه باش كل شيء ينسجم في البلاصه. وسادس مكون شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، بحال ما يقول المثل بلا توابل ما كاين لا نكهة لا محبه. وسابع مكون بيكيلي مقطع، يعطي داك القرشه والحموضه اللي كتزيد البرجر يهترس بالذوق. وما تنساوش اخر سر من اسرار ال smash burger، الصوص ديالي الخاص. ما فيهش بزاف، غير المايونيز، شوية ديال الكيتشوب والخردل وقبصه ثوم مجفف. جربوه وغادي تدعي معايا. اول حاجة السخونيه، خاصنا المقله تكون كتشعل باش البرجر يجي فيه داك ال graisse اللي كيذوب الفم. ودابا السر كامل في هذه اللحظه، خاصك تسماشيه مزيان، ما تخافش، زير عليه، راه من هنا كيخرج داك ال crispy العجيب. شوية ديال الملحه، شوية بزار، ونرشش عليه شوية ديال الثوم مطحون، وها هو غادي يولي معلق في الحلم ديال كل واحد كيعشق اللحم. شوف شوف crispy، العافية كدير خدمتها. واش كاين شي حاجة في هذه الغابة كتبرد القلب بحال هذه اللقطه؟ شوف شوف الكوميديا، الجبن كيدوب بحال شي حلم دافي. ايوا ما بقى ما يتزاد، هذه هي لحظة السكات. دابا غادي نخليه يذوب مزيان، ماشي غير جبن، هادشي فن وهدرات القلب. ايوا خلوه يرتاح شويه. ما بغيتش نديرها في خبز البرجر بحال الناس، خليتها ديال الغابة في خبزه الطورتيوا ديال الصهد. شوفوا شحال مشهيه، واعر واعر، ماشي غير برهر، هذه رابطه مقدسة بين اللحم والتورتيه، خاصة تنكتب في كتاب الطبخ ديال الغابه. شوفوا معايا كاع التعب ديال اليوم نسيتو بهذا البرجر. وصفه بسيطة ولكن كتضرب في العقل والقلب. دير abonner وخلي الجرس يخدم، ولا نجي نطيب ليك في الحلم.